السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما درنا تمارين على معقب كهربائي لمتامن اختيارية على شكل أو، يعني متمن على شكل أو، واش معناتها أو؟ معناتها عنده شرطين. أو تاني درنا متمن إعادة مراحل، ومتمن قفز مراحل. هادو نعيطوا لهم متامن اختيارية. اليوم عندنا متمن على شكل و، على شكل و يعني تزامني على شكل و. لاحظ هنا كيفاش نعرفوا على شكل و، عندي شرط مشترك، شرط واحد مشترك للتعاقبين. عندي جدول التنشيط والتخمين للمراحل. إذن تنشيط 10 هي المرحلة التي قبلها في الشرط x13 في x1 باغ زائد x200. تنشيط x11، شوفوا هنا تنشيط x11 هي x10 في x1 في x104. ما جبدناش x12، دونك ما عنديش و أو في. تنشيط x12 أيضا هي اللي قبلها شكون؟ هي 10 في الشرط فقط. تنشيط x11-13 هي x11 في n. تنشيط x12-13 هي x12 في t. تنشيط x13، لاحظ هنا عندي اثنين اللي قبلها، دونك تنشيط x13 هي هذه المرحلة في هذه المرحلة في الشرط في واحد. هنا عندي في، علاه عندي شرط مشترك. لا ديرنيير فوا درنا زائد، علاه كانوا الشرطين مختلفين. إذن عندي شرطين، كيكون عندي شرطين مختلفين هنا كل واحد شرط تاعو نديرو زائد، كيكون شرط مشترك واحد نديرو في. إذن x13 هي x11-13 في x12-13 في واحد. الآن تخميل 10 تليها مرحلتين. إذن تخميل 10 هي ماذا؟ x11 في x12، أيضا في لازم نديرو في جداء. x11 تخميلها هي هذه المرحلة زائد x200، منساوش x200. تخميل 12 هي المرحلة التي تليها. تخميل x11-13 المرحلة التي تليها هي x13 فقط، نقولوا تخميل هذه هي x13 زائد x200. تخميل x12-13 هي x13 أيضا زائد x200. تخميل 13 وأخيرا هي x10 زائد x200. نروح المعقب الكهربائي لمتمن على شكل و، تباعد وتقارب على شكل و. إذا تنشيط بعد ما نكتبوا الشروط، لاحظ هنا المتمن هذا على شكل و دايما عندنا نفس المعقب الكهربائي. إذا عندي 10 نكتبوا الشرط اللي قبلها اللي هو x1 باغ. تنشيط 10 هي x13 في الشرط x1 باغ، يعني نربطوا E1 مع F2. تنشيط x11، شوفوا هنا تنشيط x11 هي x10 في هذا الشرط، يعني نكتبوا الشرط ونربطوا F2 مع E1. تنشيط x11-13 هي اللي قبلها في الشرط N. نشوفوا هنا تنشيط 12 أيضا هي 10 في x1-104. إذن واش نديرو؟ عندي هذا الشرط مكتوب، نربط فقط E4 ل 11 مع 12، يعني x12 واش تساوي؟ قلنا x10 في الشرط x1 في x104 وتنشط عبر E4. كيف x12-13 هي 12 في الشرط T. وأخيرا x13، لاحظ هنا x13 تنشط بالمرحلتين معا. واش معناتها معا؟ معناتها لازم نديرو قاطعة هنايا في الوسط، نربطو E1 مع F2 تاع الأولى مثلا 11-13، ونكتب في القاطعة المرحلة الثانية x12-13، يعني x13 هي x11-13 في x12-13. هاي x13 هي x11-13 في ماذا؟ في هذه المرحلة x12-13، يعني هذه اللي هو القاطعة نسموها باسمها. نروحو للتخميل. لاحظ تخميل 10 عندنا 2 تانيت وشرط واحد، يعني في، معناتها تخميل 10 أيضا هي 11 في 12، دونك نديرو قاطعة في الوسط ونسموها المرحلة الثانية. يعني تبعوا معايا، نربطو F3 مع F1 تاع وحدة فيهم مثلا 11، ونكتبوا القاطعة باسم الثانية.
معناتها 10 تخمل ب x11 و x12. تخميل x11 هي المرحلة التي تليها، تخميل x12 هي المرحلة التي تليها، تقعد لنا تخميل x11 13 هي المرحلة التي تليها وهي x13 فقط، يعني نربطو برك، نربطو معها مع f3 حتى f1. أيضا تخميل x12 13 هي x13 التي تليها، إذا نربطو f3 مع f1. وأخيرا تخميل 13 بالمرحلة الموالية 10. وبهذا رانا كملنا المعقب الكهربائي بلا ما نساو التغذية، محول جسر جرايت. شوفوا مليح كيفاش نرسمو جسر جرايت. و x200 نجبدوها دائما من البلوس، نحطوها في الأو 4 والبقية في زاد، يعني تخمل باقي المراحل، لأن x200 واش قلنا دوروها، يعني هنا عندها كيكون وجود خلل في النظام، تنشط المرحلة الأولى، تنشط كل المراحل الأولى وتخمل باقي المراحل. هذا هو الدور تاع x200. وشكرا.